هذا حي شارع بالقاسم الوزري، مقطع مينا، وجاي قدام السونترال ودار شرع، ورانا في الحالة هذه، رانا في مدة عام. وطالبنا السلطات المحلية، بعثنا للوالي، بعثنا للبلدية، بعثنا لدار شرع، لا حياة لمن تنادي. كل هيئة تقول للاخرى ما جاتش وما خدمتش خدمتها. دوك حنايا دوك نبقاو نستنوا شكون الاخر اللي يخدم خدمته، وهذا يلصق في الاخر، ودوك وين رايحة ماناش عارفين. ماذا بينا في اقرب وقت، خاطر الامر راهو يزيد والسكان نضروا بزاف. دوك الهيئات ما يخدموش خدمتهم، شكون اللي يخدم خدمته؟ اضرار يقول هذا الذراري كيما هذو يرحم بابك، دوك تاع عشية تخرج حاشاكم طوبة، دوك الطوبه واش تجيب واش تجيب؟ هذا تاذي ذراري، même الكبار راهم يخافوا. وحاشاك هذا الشيء هذا ماهوش حاجة مليحة، وكان الانسان ماهيش حاجة مليحة، وحنا لو كان جانا مليحة ما نهضروش عليها، بصح شو تضر المجتمع. كي نجيو كل يوم نلعبو كشغل تضيقنا هذه الخرطة، كل ما نجيو نلعبو كشغل نلعبو ولا هذه الخردة تخرج لنا دايما فيران طوبات. مرة خرجت لنا حنش منا، خرج لنا حنش في دارنا. راك تشوفوا الحالة هنايا عندنا، شوف هذه الحالة هذه راهي في عام، الحالة هذه راهي في العام، وهضرنا معاه plusieurs fois، هضرنا معاه قلنا له يا انسان هذه الحالة هذه ماشي تاع اللي ديرها هنايا. وانا شفتو en personne، شفتو في الزنقة يرفد في الزبل، يرفد في الزبل يجيبو حتى لهنايا. وحنا عندنا ولادنا هنا يلعبوا كذا، ما كاش كاع وين يلعبوا. هذو هوايج، هذو طباب، هذو حنوشه، plusieurs fois نتلاقاو بهم. وحنا باش نيفيتيوه ولينا ما نهضروش معاه، parce que نهضروا معاه كلمة صغيرة يرسك فينا، يرفد حديده، يحب يضرب كذا. déjà دارهم راهم ملينو، ما صابوش واش يديروا معاه. هذا المشكل هذا راه عنده عام، شحال من خطره انا نوضع معاه على جال l'ambulance. عندي الحاجة دير dialyse، l'ambulance تاع ال dialyse ما تنجيش تدخل، خاصك ديها الصباح وترد على العشية. من ذاك راني نوضع انا وياه، يا ودي خلي l'ambulance تدخل، يا ودي دير لي تاع خلي l'ambulance، راسو خشين ما يفهمش، دائما هكذا. problème اللي رانا نسوفري منه ça fait déjà une année، وحنا عندنا المشكل تاعنا c'est que دارنا لاصقه في دار هاد السيد، وكاين un vide entre nous. هاد le vide يخرج لواحد le petit jardin derrière la maison، يخرجوا لنا les rats, les souris tout le temps, donc on peut pas sortir, même on peut pas ouvrir la porte parce que y a un risque. كل يوم يزيد لنا حاجة، كل يوم نصيبو وين نلعبو، ضيق طوموبيلات، كل ما تدخل تقيس هكاش حاجة، طوموبيل لهنا، خردة لهنا، ما كاش وين نلعبو. حنايا درنا اللي علينا، درنا كل اللي علينا للسلطات المحلية، منها حتى الشرطة، الشرطة راهم على 50 متر هنايا، وجاو لهنا شحال من خطره وهدوه، هدوه mais aucune suite، ما كان حتى متابعه. انا شخصيا رحت لوكيل الجمهورية plusieurs fois، رحت 4 ولا 5 خطرات وديت la requête هذيك اللي جابوها لكم درك، ما كان حتى متابعه، aucune suite، غياب تام للسلطات المحلية. احنا نوجهوا نداء عبر قناة الشروق للسيد الوالي يشوف الصور هذه تعبر عن نفسها. احنا ماذا بينا السيد الوالي يتدخل، رانا بعثنا له يا الوالي تاع بليده، رانا بعثنا لك، درنا لك برية ليك، درنا برية للبلديه، ما كان حتى واحد واجبنا، ما جا حتى واحد، ماهيش خدمة. حنا ولا ما كاش هكذا المواطن شكون اللي يدخلوا في المشاكل تاعو؟ الا ما كاش السلطات العليا تدخل شكون اللي يتدخل؟ شنو نقول له؟ نقول له الا راك تشوف فينا حلنا هذا المشكل parce que رانا سوفري منه ça fait longtemps، و beaucoup plus الدراري هما اللي راهم في هذا المشكل. نطلبوا من سيد الوالي يجي ينحي لنا هذه الخرده ونتهناو.